أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ما شاء الله. الله الله ما شاء الله. لقد كان في يوسف وإخوته آيات للسائلين. ما شاء الله. قالوا ليوسف وأخوه أحب إلى أبينا منا ونحن عصبة. ما شاء الله. ما شاء الله. الله الله ونحن عصبة إن أبانا لفي ضلال مبين. ما شاء الله. ما شاء الله. اقتلوا يوسف أو اطرحوه أرضا يخل لكم وجه أبيكم وتكونوا من بعده قوما صالحين. الله قال قائل منهم لا تقتلوا يوسف وألقوه في غيابة الجب يلتقطه بعض السيارة. الله. ما شاء الله. ما شاء الله. وألقوه في غيابة الجب يلتقطه بعض السيارة إن كنتم فاعلين. ما شاء الله. الله. الله يا شيخ. لقد كان في يوسف وإخوته آيات للسائلين. ما شاء الله. ما شاء الله. إذ قالوا ليوسف
الله ما شاء الله ما شاء الله. أحسنت يا شيخ. اقتلوا يوسف أو اطرحوه أرضا يخل لكم وجه أبيكم وتكونوا من بعده قوما صالحين. سبحان الله. ما شاء الله ما شاء الله. قال قائل منهم لا تقتلوا يوسف وألقوه في غيابة الجب يلتقطه بعض السيارة. الله الله ما شاء الله ما شاء الله. سبحان الله. لا تقتلوا يوسف وألقوه في غيابة الجب يلتقطه بعض السيارة إن كنتم فاعلين. ما شاء الله يا شيخ ما شاء الله. بارك الله فيك. قالوا يا أبانا ما لك لا تأمنا على يوسف وإنا له لناصحون أرسله معنا ما شاء الله ما شاء الله ما شاء الله ما شاء الله. الله الله ما شاء الله ما شاء الله ما شاء الله. أعلاه. أرسله معنا غدا يرتع ويلعب. الله الله أكبر ما شاء الله. أرسله معنا غدا يرتع ويلعب وإنا له لحافظون.
ما شاء الله ما شاء الله. قالوا لئن أكله الذئب ونحن عصبة إنا إذا لخاسرون. فلما ذهبوا به وأجمعوا أن يأكله الذئب وما أنت بمؤمن لنا ولو كنا صادقين. ما شاء الله ما شاء الله. وأوحينا إليه لتنبئنهم بأمرهم هذا وهم لا يشعرون. ما شاء الله ما شاء الله. وتركنا يوسف عند متاعنا فأكله الذئب وما أنت بمؤمن لنا ولو كنا صادقين. ما شاء الله ما شاء الله. قالوا يا
الله. قال بل سولت لكم أنفسكم أمرا فصبر جميل على قميصه بدم كذب قال بل سولت لكم أنفسكم أمرا فصبر وشروه بثمن بخس دراهم معدودة وكانوا فيه من وقال الذي اشتراه من مصر لامرأته أكرمي مثواه عسى أن ينفعنا أو نتخذه وقال الذي اشتراه من مصر لامرأته أكرمي مثواه ما شاء الله ما شاء الله يا الله كرامات دي أكرمي